هاي يا حلوين، عاملين ايه؟ النهارده هنتكلم عن شكل من اكتر الاشكال المميزه للوجه. لو بصيتي في المرايه ولقيتي ان الفك عندك اعرض نقطه في وشك والجبهه ضيقه شويه مع دقن بارز او حاد، يبقى غالبا عندك وجه المثلث. الوجه ده بيجمع بين القوه والجاذبيه، لكنه في نفس الوقت محتاج شويه توازن في الستايل عشان نبين جماله اكتر. احنا في الكورس ده بنحلل كل اشكال الوجوه خطوه خطوه علشان تعرفي بالظبط ايه اللي يليق عليكي وايه اللي ممكن يخلي ملامحك تطلع اقسى او اهدى. فخليكي معايا للنهايه، لانك هتتعلمي النهارده مش بس ازاي تختاري ستايل يوازن ملامحك، لكن كمان ازاي تحبي شكل وشك زي ما هو. ويلا نفتكر مع بعض سمات الوجه المثلث. الوجه ده بيكون اعرض نقطه فيه هي الفك، والجبهه بتكون ضيقه نسبيا، والدقن حاد وبارز. بالنسبة لقصات الشعر بنختار القصات اللي بيكون فيها حجم او طبقات من اعلى الرأس علشان نوسع الجبهة بصريا، وكمان نستعمل الغرة الجانبية الناعمة علشان نخفف عرض الفك، ونعمل تموجات او كيرلي تبدأ من عند مستوى العين او اعلى شوية، والتسريحات تكون مرفوعة مع باف او حجم امامي. ونتجنب او نبعد القصات القصيره جدا او الملتصقه عند الجبهه، او الغره المستقيمه الكثيفه، او التموجات الكثيفه اللي بتبدا من عند الفك لتحت، ولم الشعر كله للخلف بدون اي حجم امامي. وفي الحجاب بنختار اللفات يكون فيها حجم عند الجبهه او الطبقات الاماميه، ونعمل اسقاط خفيف على الجنبين عشان ننعم الفك، ونحاول نختار الوان تكون فاتحه او منقوشه عند منطقه الجبهه، ونبعد عن اللفات اللي بتكون لازقه قوي في الراس او اللي بتقلل من عرض الجبهه، واللفات الضيقه جدا حوالين الفك، ونحاول نتجنب الالوان الغامقه جدا بالكامل حوالين الوجه. ونختار نظارات بفريم عريض او بتفاصيل في الجزء اللي فوق زي اشكال الكات اي او المستطيله المايله لاعلى، وكمان نحاول نختار الالوان تكون فاتحه او متدرجه عند الجبهه، ونبعد عن الفريم اللي بتكون ضيقه او صغيره جدا، وكمان الاطارات الدائريه الصغيره او المربعه الحاده، والالوان الداكنه بالكامل بنفس عرض الفك. والاكسسوارات نختار الاقراط اللي تكون متوسطة الطول أو بيضاوية أو مدورة علشان نساعد على تنعيم الفك، وكمان نختار التصميمات دايما تكون ناعمة وفيها منحنيات، ونختار الألوان اللامعة أو الفاتحة عند مستوى الأذن، وبنبعد تماما عن الأقراط الطويلة أو الهندسية الحادة أو الأقراط المثلثية أو العريضة من تحت، وكمان الأقراط الداكنة العريضة أسفل الأذن. بالنسبة للسلاسل بنختار السلاسل القصيرة أو المتوسطة اللي بتقف قريب من الرقبة أو أعلى الصدر، خصوصا اللي فيها تصميمات ناعمة أو فصوص صغيرة. الحاجات دي بتساعد تملى منطقة الرقبة وتعمل توازن لعرض الفك. نتجنب السلاسل الطويلة أو الضخمة اللي بتنزل تحت الصدر أو التصميمات اللي بتشد العين لأسفل، لأنها بتطول شكل الوجه أكتر وتبرز حدة الدقن. أما في الياقات فبنختار الياقة الفي أو الياقة المدورة الواسعة أو السكوب نيك، أو ممكن نختار أوشحة أو إكسسوارات خفيفة عند الصدر. نختار الحاجات تكون فيها خطوط رأسية أو تصميمات طولية، وبنبعد عن الياقات العالية أو التيرتل نيك والياقة الضيقة المغلقة حوالين الرقبة أو الكولارد، أو الإكسسوارات التقيلة عند الفك أو الخطوط الأفقية أو النقوش الكبيرة عند الفك. كمان البوت نيك والياقات اللي بيكون فيها طبقات كتيرة. المكياج بنعمل هايلايت في منتصف الجبهة عشان نوسعها بصريا، وبنعمل كونتور خفيف عند جوانب الفك، وبنعمل بلاشر يكون مايل أعلى من عظمة الخد باتجاه الصدر، ونحاول نعمل الحواجب تكون مقوسة أو ناعمة، ونبعد عن الكونتور التقيل على الجبهة أو الكونتور القوي جدا عند الفك، أو البلاشر المنخفض أو الدائري عند منتصف الخد، والحواجب المستقيمة أو المسطحة. وبكده نكون خلصنا آخر شكل من أشكال الوجه. واحب اقول لكم ان وجه المثلث مش محتاج يتغير، محتاج يتفهم. قوة ملامحك هي سر تميزك، وكل اللي محتاجاه هو انك توازنيها باسلوب ناعم وذكي. جربي النصايح اللي قلناها النهارده وشاركيني في الكومنتات ايه اكتر حاجة حسيتي انها فرقت معاكي. ولو عندك اي سؤال او محتارة في حاجة تخص ستايلك اكتبي لنا وهرد عليكي. ولو حبيتي الفيديو اعملي لايك وشير علشان بنات اكتر تستفيد، وخليكي متابعة معانا كويس واستني الفيديو الجاي علشان هننتقل لمرحلة مهمة جدا، يمكن اهم مرحلة في الكورس كله، وهي الالوان. باي باي مبدعين، واشوفكم على خير ونكمل حكايتنا في الفيديو الجاي.